في هذه في لحظة دفن وتوديع شهيدنا البطل المغوار المقدام ناصر اللواء الركن ناصر بن علي الديباني أسد الميدان وأسد المعارك وفارسها الذي عرفته المواقع قاطبة من كل جبهات الوطن جبهات الشرعية لبى كل هيئة وكل نداء وكل صح ما أدعي ليلا أو نهارا ولبى ثبت الأبطال. أسأل الله تبارك وتعالى أن يخلفنا في خير. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل من دمائه ودماء الشهداء نصر وفتح مبين. في وداع الشهيد اللواء ناصر الديباني نتكلم دائما وننسق الكلمات وننظم العبارات، لكن والله الذي لا إله إلا هو في وداع هذه الهامة لا أستطيع أن أعبر. تعتريني رعدة وهزة كما كانت تعتري الأعداء رعدة كلما سمعوا باسمه الشهيد أبو منير ناصر الذيباني. يذكرنا قطعة من صلاح الدين وشجنة من خالد بن الوليد. كان أقدم الناس إلى العدو وأسبق الناس إلى العدو، كل الجبهات والميادين والثغور تشهد له. أسأل الله أن يرحمه رحمة الأبرار، ولن نستطيع أن نفيه حقه مهما قلنا من عبارات ومن كلمات. رحمه الله رحمة الأبرار.